السلام عليكم لا فامي، جيسبر تكونوا مزيان مع راسكم. مرحبا بكم في هاد لا فيديو في الكاش فوركس تريدر في ليسباس في اي بي، فين نشرح لكم لا نوفيل استراتيجي. ماشي هي نوفيل، بزاف الناس كيسمعوا بسكالبينغ. شنو هو السكالبينغ؟ شنو هذاك السكالبينغ؟ هو واحد تريدينغ، واحد ستيل ان ستيل دو تريدينغ اللي كيكون ا كور تيرم، ولكن الريسك كيكون عالي. قبل ما نبداو هاد الفيديو، كل واحد الى ريسبونسابل على الكابيتال ديال التريدينغ ديالو، على سون كابيتال. لي زونسيان بيرفورمانس ما كي غارونتيوش لي فيتور ريزولتا. المهم نبداو ان شاء الله في هاد لا فيديو. المهم الدراري ديما كنوصيكم بالريسك مانجمنت اكسيتيرا اكسيتيرا. هاد لا استراتيجي تيستيوها واحد المينيموم، واحد 2 سمان 3 سمان قبل ما تابليكيوها في اون مود ريال، اون مود بالفلوس بصح على الكابيتال ديالكم. داكوغ. دونك اولا هاد لا استراتيجي تابليكا على، المهم انا تيستيتها على 3 ديال لي بير دوفيس. عندنا الاورو دولار، الباوند دولار، والدولار ين. دونك هاد لي 3 بير دوفيز ماجور اللي كيتستعملوا غالبا، اللي هما تري كوني في التريدينغ ديال الفوركس. اوكي. واحسن بيريود باش تريديو فيها، شي ديزولي، المهم تدخلوا للفوركس ماركت اورز، فوركس ماركت اورز وتفيريفيو. المهم عندنا هنا مكونفيغوري على الجي ام تي في لي دو سيسيون اللي تقدروا تريديو فيها. المهم انا اللي تيستيتها بيرسونيلمون. حنا الناس ديال المغرب راكم عارفين كنكونوا ديما ابارتيغ 7 فايقين حتى 8 د العشيه. اوكي. لا سيسيون ديال لندن والسيسيون ديال نيويورك. المهم ابارتيغ توت فاسون انا كنتريدي ابارتيغ تيلا انها 9 في هاد لا استراتيجي ديال السكالبينغ 9. هنايا ملي كتدخل لندن مع نيويورك كتكون واحد لا ليكيديتي اللي هي كبيره بزاف. بيان سور كيكون داك لي موفمون سريع بزاف. المهم لندن سيسيون ونيويورك سيسيون 3 بير دوفيز، اورو دولار، باوند دولار، دولاريه ان شاء الله. المهم هيا لا شارت ديالنا عندنا. هاد لا استراتيجي السكالبينغ غادي نتبازاو على واحد هو انديكاتور واحد، ولكن دو تيب ديال كونفيغوراسيون ديالهم اللي كنخدموا بهم اون ميم طون. انديكاتور انا هنايا جبرتوني في tradingview.com. تقدروا تستعملوها بيان سور هادشي في متى تريدر في التليفون ديالكم. عندنا سموثد موفين افريج، هذا كيتاجوتا لنا هنايا. كناجوتيو عاود ويتد، نتوما ويتد موفين افريج اولا دبليو ام ا. تسمى هما هنايا كاين بالفرونسي موين موبيل بونديري، بلونجلي سي ويتد موفين افريج. ها هو تا هو تاجوتا هنايا. هاد هاهما كما كتشوفوا كيبانوا لكم هنايا في الشريطات، شي شريطات صغار كاشي بور لانستون، شي شريطات صغار. هادو ما يبقاوش هيدا، هادو يتكونفيغوراو. كيفاش غنكونفيغوراو؟ غنكونفيغوراو نسميوهم باش سي با لا بان نبقاو نقولوا دابا ساعه سموت اكسيتيرا. غنسميو هادي السما هادي دبليو ام ا. اوكي. سما اجي اون فا نموديفيو لا لونغور ديالها نعملو فيها 5. اوكي. ولا لا فيرميتور كلوز. داكوغ. لازم نروح لحاجه اخرى باش يبانو لنا، تبان لنا في لا فيديو. ماشي بريسيزيون. نعملو هيدا، نعملوها هيدا، نعملوها ماشي اون روج، اجي نعملوها بهاد الساعه هذا. جيسبر تكون كتبان. اجي نزيد اوكي. سوبر سوبر سوبر. داكوغ. دونك السما كتكونفيغورا لا فالور ديالها على 5. سا مارش. اجي نشوفو. المهم ها هي. اجي نشوفو هادي دبليو ام ا غادي تكونفيغورا على 144. نعملوها 144 لونغور ديالها. لو ستيل ديالها اجي نعملو اوتر ستيل كدا. المهم تا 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 ستيل اجي نعملو هادي سي بون. داكوغ داكوغ داكوغ. الوغ احنا يكونفيغورينا يوسف هاد لي دو انديكاتور. دابا كيفاش واخا نبلاصيو لوردر ديال الباي اولا لوردر ديال السيل. سا مارش. اجي نبداو نشوفو، نبداو بلوردر ديال الباي. سا مارش.
دونك لوردر ديال الباي فوق غنبلاصيو غنعرفو واخا نديرو الباي ولا السيل و سي كوا شحال لوبجيكتيف ديالنا. اجي نشوفو دابا. دونك اون فوا السما هادي اللي عاملينها في هاد الخضر ولا اون بلو كتكروازا من التحت، هادي كتكون طالعه الفوق كتضرب في هاد دبليو ام ا 144. هنا كيكون ان سينيال داشا ديال الباي اننا نديرو واحد الباي. اوكي، وشحال لوبجيكتيف ديالنا؟ لوبجيكتيف غنعملو 20 ديال لي بيبس، 20 بيبس. اوكي جوست كوم سا 20 ديال لي بيبس. ها هي افيكتيفمون هذا سي ان سينيال غانيون. ها هي فريمون راه شحال وصل حتى ل 50 بيبس. اوكي، مي حنايا ما نطمعوش، ماشي ما نطمعوش، اجي نوريكم. المهم دو فاصون نمشي معكم ايتاب باغ ايتاب في هاد لا فيديو باش نعرفوا لي زوبجيكتيف اللي نبقاو نديرو. 20 بيبس هنايا و ستوب لوس موان 15. اوكي موان 15 كاين مثلا بلاصينا السينال فين كيبان لنا كروزمون وقع هنا، ستوب لوس كيتبلاصا في هاد البلاصه هادي سامارش ناقص 13. المهم دو فاصون نتوما عملوا ناقص 15 بيبس صافي. كيفاش كنكالكوليو لي بيبس؟ اورو دولار ياك عندنا بيبس الدراري ماشي مشكل. واحد لا زيرو. لي بيبس ديما كنشوفو هاد 4 د النماري الدراري. مثلا هنايا واحد 1.1286 ياك طلع 1.1287 طلع واحد البيبس. اوكي مثلا هنايا كان البري في 0.000 طلع 20 طلع شحال 20 بيبس. دونك ماشي شي حاجه اللي كومبليكي ولا شي. اوكي دونك هذه في لا بوزيسيون ديال لاشا. الباي شنو قلنا حتى كيتكروازا اون فوا تكروازا هيدا من تحت السما طلعت تكروازات دخلات دبليو ام ا كنتسناو هاد تزيد تطلع شويه يبانو لنا دوطخ بار هنايا. ديك الساعه اون بلاص لوردر ديال الباي اشا. اوكي نعملو حنايا 20 وستوب لوس كنعملوه ناقص 15 بلس سا مارش. و ميثود ديال ريسك مانجمنت كومون جيري هادي حنايا نعملو مثلا اون فوا مثلا طلع المارشي 10 بيبس. اوكي طلع لي بري 10 بيبس كنجبرو موديفيو ستوب لوس كنقصوها مثلا كاع كنخليوها غير ناقص 5 بيبس. اوكي بور جيري لو ريسك. علاش حيت السكالبينغ اذا كان يطلع 20 بيبس راه يطلع راه يطلع ما يعملش شي غوتراسمون ويعاود. هذا ماشي بحال السوينغ تريدينغ ولا دوطخ ستيل و تيب ديال التريدينغ. اوكي لا فامي سا مارش. كونسيرنون نهضروا على شفنا الباي ياك اجي نشوفوا الساله نشوفوا العكس. هو العكس هادي قلنا الباي السما كتطلع كتهرس دبليو ام ا وهي كتكروازا من تحت معايا طلع هاهي طلعايا باي. واذا كانت هابطه ها هو نشوفوا هذا هو لو بروشان سينيال سا مارش. بيان سور ما نبلاصاش دابا شحال الساعه دابا باقي ما تفتحش لا سيسيون ومازال نعملو هاد لا استراتيجي ديال السكالبينغ الدراري lundi mardi حتى الفوندغودي. نساو عليا ا لوفيرتور ديال لا سيسيون ولا ا لا فيرميتور ولا شي حاجه. اوكي سا مارش. دونك هادي كما كتشوفوا هابطه من التحت تكروازات نتسناوها تهبط شويه غير هنايا. اون فا بلاصي لوردر ديال سيل اوبجيكتيف 20 بلس. ها موان. اوكي ستوب لوس 15 بيبس الفوق. بان داكشي بدا كينزل وموديفيا لو ستوب لوس ديالنا هذا. كومون موديفيا لو ستوب لوس غادي نشوفوها في واحد لا فيديو سبيسيال ولكن ميم سي اجي نعاودها لكم دابا نقولها لكم دابا. ملي كيكون ان تريد خدام في الميتا ترايدر 4 اون بو موديفيي لو ستوب لوس كنبقاو باركين فيه وكنعملو موديفيي لو ستوب لوس ياك. بغيت نموديفيها بشي فالور انا كندخل لا شارت كندخل داك لا بيرد دو فيس كنشوف لا شارت ديالها الدراري ياك بغيت نموديفيي ستوب لوس ديالها مثلا هاد لا فالور 1 بوين هادي 1.12 14 جو موديفي كنكليكي فيها موديفي هذاك بور سيكوريزي لي كان باش كنمشيو بعيد في هذا الدومين ديالنا الدراري. المهم نعاود نذكركم لا فالور ديال السما هي 5. لا فالور دو لونغور ديال دبليو ام ا هي 144. اوكي
objectif take profit نكتب هنايا donc TP ديما plus 20 stop loss moins 15 صافي كتبكم كلشي هنايا ها هي take profit تاتا stop loss moins 15 لي سيسيون عندكم كلشي هنايا عملوا لي كابتشر ديكرون عندنا السيسيون ديال نيويورك يو اس سيشن و السيسيون ديال لندن اوكي voilà comme ça vous faites la capture d'écran وتبداو attention الدراري متزعموش بزاف متزعموش بزاف chacun est responsable على الكابيتال ديالكم je suis pas responsable de perdre ni des gains اي واحد فينا غادي تيستيو هادي او موان واحد 2 سيمين 3 سيمين باش دوزو المود غير ان شاء الله الوغ لي بير غنعملو 3 اورو دولار ين باوند دولار لو توب دو توب دراري كوراج تريديو شويه عليكم ريسبكتيو لو لوت سايز ديالكم تيستيو هادي قبل ما تبداو ان شاء الله كوراج وبيانتو دابا المهم لا ريبريز ديال لايف تكون بور بيانتو لابليكاسيون ان شاء الله قريبه توجد تسناو غا بور فيغ لو لونسمون ديال الاندرويد اي او اس en même temps comme ça ما يبقاش عندنا داك لو جروب تيليجرام خيت سان سير ريان باش الامور تبقى تولي بلو بروفيسيونيل دراري صافي اللي حتى شي حاجه دي كيسيون ولا هذاك راه كاين لو لين ديال لو سيبور تيليجرام سبيسيال بور لي مونبر في اي بي اي كيسيون احتاجيتو اون فو ريبون ديال شي مرات يكون عندنا بليزيور كيسيون خص الواحد يتسنى شويه يكون يصبر شويه المهم كوراج لا فامي خليكم على خير تشاو